صوت صفير البلبل هيج قلبي الثميني الماء والزهر مع زهر لحظ مقني وأنت يا سيداني وسيدي ومولاني فكم تيموني غزين العقيق لي قد طفته من وجلة من الإثم ورغي الخجل فقال لا وقد غدا مهرولي والخود مال طلبا من فعل هذا الرجل فولولت ولي يا ويلني فقلت لا تولولي وبين الذي قالت له حين كذا إذا وجد من نقلي وفتفت سقولني قهوة كالعسل الذي شممتها بأنفي أسكى من القرنفل في وسط بستان الحلي وزهر السرور والعود دندنني والطبل طبطبني والسقف سقسقني شوى وشاهج على ورقص فرجني وخر ترك من يصيح منني في منني وإن تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرجل والناس ترجم جمالي في السوق بالقلقلني والكل كعكع خلفي ومن حولني لكن مشيت خارج من خشية العقل إلى لقاء مالك المعظم المسجلي يأمرني بخلاص حمراء كدمدمني أجر فيها ماشي المبغض ديالي أنا الأديب الأمعي من حي الأرض الموصلي نظمت قطع الزخرفة يعجز عنها الأدبلي أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي يلا جميل صوت صفير البلبل هيج قلبي الثميني الماء والزهر مع زهر لحظ مقني وأنت يا سيداني وسيدي ومولاني فكم تيموني غزين العقيق لي قد طفته من وجلة من الإثم ورغي الخجل فقال لا وقد غدا مهرولي والخود مال طلبا من فعل هذا الرجل فولولت ولي يا ويلني فقلت لا تولولي وبين الذي قالت له حين كذا إذا وجد من نقلي وفتفت سقولني قهوة كالعسل الذي شممتها بأنفي أسكى من القرنفل في وسط بستان الحلي وزهر السرور والعود دندنني والطبل طبطبني والسقف سقسقني شوى وشاهج على ورقص فرجني وخر ترك من يصيح منني في منني وإن تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرجل والناس ترجم جمالي في السوق بالقلقلني والكل كعكع خلفي ومن حولني لكن مشيت خارج من خشية العقل إلى لقاء مالك المعظم المسجلي يأمرني بخلاص حمراء كدمدمني أجر فيها ماشي المبغض ديالي أنا الأديب الأمعي من حي الأرض الموصلي نظمت قطع الزخرفة يعجز عنها الأدبلي أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي يلا